ردة فعل مقابلة ريال مدريد وليفانتي في مدينة فالنسيا. ريال مدريد من أجل انتصار آخر وتأكيد صدارة الليغا. ريال مدريد كي تبدا خارج الحيازة بلا كورة ديما فما مشاكل شوي. تشوفوا فريق ليفانتي أربع باسات استطاع أنه يتدرج، وخاصة يوجد في الحلول وفي الزوايا التمرير اللي تخليه بسهولة يوصل لآخر ثلث متاع ريال مدريد. لكن المشكلة ديما متاع فريق ليفانتي انه وقت اللي تستحق ال touche technique متاع ملاعب اللي هو l'ailier باش يبدل كورة من zone ل zone، من جهة لجهه، وقتها تروح ليفانتي وتبان ال qualité متاع اللاعبين. مستحيل اليوم كيليان ما يماركيش، ما فيهاش حتى نقاش. البارح ballon d'or عثمان ديمبيلي واليوم ما يماركيش كيليان. يا فيني، أوه! يا سلام يا فيني، السامبا، ارقص السامبا. الشكل متاع ريال مدريد ممتاز، استحواذ 70%، اما الشكل متاعهم في التدرج بالكرة ممتاز جدا، وتحس انه فما تحسن لريال مدريد مقارنة بالموسم الفارط. ماستانتونو out، انتونو ماستانتونو، بابا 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 بابا. لا، عجبتني التكسيرة هكا ويحطها في premier poteau. او يو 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 يو، تاع واحد خبيث ياسر هذه، تاع واحد مخه مشى لعالم اخر. يا ماستانتون، اي واحد، شكونو هذا؟ ماستان الله كيليان، uno un dos tres، هلا مدريد. هاك هاك هاك، هذه عملها وقتها في الكلاسيكو على برشلونة. اخي offside مبابي، هز، صحيت، باب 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 باب. مريض هذايا، مريض هذا، كيفاش هز هذايا؟ شنو هو هذا يا كيليان؟ سي انا اعطيتك ال ballon d'or من تو متاع العام الجاي، شوفوا معاهم يوافقوا ولا لا. من عندي، خذ خذ، يدي يدي يدي، والله العظيم واحد يحبس الكلام يا ودي، قسما بالله ملاعبي من كوكب اخر. جمهور ريال مدريد مازال ما شافش، معناه يشوف تو، يشوف في نسخه 50% من كيليان مبابي.